وبركاته. معاكم دكتور عبد الرحمن الجنايني في معلومة طبية. احنا دلوقتي في تغيير الفصول، وناس كتير بتشتكي من دور البرد ان هو بيبقى مصاحب معاه كحة، وبعد ما دور البرد بينتهي بتفضل الكحة مستمرة مع اللي بيشتكي منها، وبيخش لنا حد الصيدلية يقول لك يا دكتور انا عندي كحة. فاول سؤال بيسأله الصيدلي هي كحة ناشفة ولا ببلغم؟ مع ان ممكن الصيدلي ما يكونش عارف يفرق بين الاتنين، لان الاتنين اصلا محتاجين ان احنا ندي حاجه للبلغم. كحه ناشفه يعني البلغم الاهداب بتاعت الشعب الهوائيه مش عارفه تطلعه، لسه المعدل لزوجته عالي خالص، او زي ما بيقولوا ناشف، فبيكح عشان يطلعه ما بيعرفش. الكحه اللي ببلغم ان اللزوجه بتاعت البلغم موجوده وعاليه والاهداب مش عارفه تطلعها لبره. اقول لك على حل بسيط، الاوبليكس ده بيشتغل على الكحه الناشفه وبيشتغل على الكحه اللي ببلغم. اوبليكس شرب جرعته 5 سم 3 مرات في اليوم، بيشتغل على الكحه الناشفه واللي ببلغم. انا بتكلم على اللي هو ما عندوش مرض مشخص ان هو ازمه، انا بتكلم على دور الكحه اللي بيبقى مصاحب للبرد او بعد دور البرد. تمام؟ طب اقول لك على حاجه كويسه خالص، تركيبه تخليك تعالج الكحه اللي ببلغم، وبرده لو في كحه ناشفه هتعالجها. ايه هي التركيبه دي؟ هنجيب الفينتو كاف بس اللي بالسكر عشان يبقى طعمه كويس. تمام؟ الفينتو كاف فيه 3 مواد فعاله، بيوسع الصدر وبيهدي الكحه وبيطرد البلغم. تمام؟ هنجيب ازازه من الفينتو كاف، هنحط عليها نص ازازه من البرونكو برو، لان البرونكو برو الماده الفعاله اللي هي الامبريكسول هيدروكلورايد دي بتدوب المخاط اللي موجود في الشعب الهوائيه. وهنحط عليها نص ازازه فينادون شرب علشان ده مضاد للهستامين، فهيقلل معانا الاحساس ان انا عاوز اكح او تهيج الصدر زي ما بيقولوا. وهنضيف نص ازازه من التوسيفان شرب، علشان التوسيفان شرب فيه ماده اسمها الديكسترو ميثروفان، ودي بتشتغل على الجهاز العصبي المركزي وبتخليه يوقف الكحه تماما. التركيبه دي هتفيدك جدا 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 وهتجيب نتيجه كويسه، وبتستخدم من فوق ال 12 سنه. وبرضه باكد تاني ان هي بتستخدم في اللي مش متشخص ازمه لدور الكحه اللي بعد دور البرد. اهلا بيك، شكرا.